يا مرحبا، معاكم الوليد إيهاب في فلوق جديد. ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا رب تكونوا بخير. النهارده تجربتنا مختلفة جدا. حفل اليوم سعودي ومصري. وين؟ في الطايف. طبعا الحين احنا موجودين في الطايف، حنسوي رحلة مرة رهيبة وحتعجبكم. حنبدأ من الطايف، بعدين حنروح الباحة، رجال المع، أبها، حنوصل لين جيزان. من جيزان نرجع ان شاء الله نزور جزر عسير وجزر القنفذة والليث، بعدين حنرجع جدة. يعني اسبوع كامل حيكون كله فعاليات. طبعا اول حاجة سويتها اني استأجرت هذا الكرفان الجيد. انا نفسي استأجر كرفان من زمان، اباكم تشوفوا معايا. زي ما انتم شايفين هذه الجلسات الرهيبة مع شبة نار. يمديك هنا تجيب حطب وتسوي شبة نار، وبعدين يلا قبل ما ندخل جوا شوفوا ايش حوالينا. طبعا الحين مو موسم البرشومي، لكن هذا الصبار هو اللي بيطلع البرشومي. تعرفوا فاكهة البرشومي صح؟ هذه هي، شايفين؟ مرة رهيبة. تعالوا اخذكم لفة حول الكرفان. الكرفان حقنا اسمه المودة. طبعا اسم المكان أهواي، اتوقع أهواي صح تنطق. هذا الكرفان، كل كرفان له اسم. احنا المودة. ما ادري، السلام عليكم، ندخل ولا؟ لا مش كاشف شعرك. مش كاشف شعرك؟ يلا الحمد لله. نعيما غيرتها؟ يا عيني يا عيني. تعالوا معايا خلونا نشوف الكرفان كيف من جوا. ما شاء الله تبارك الله. استنى نشغل الكشاف حق الجوبرو. واو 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 واو، بربي نفسي. طبعا احنا ماخذين ابو دورين عشان احنا اثنين، ما ينفع ناخذ سرير واحد. اخذنا دورين، واحد فوق واحد تحت. والحلو فيها انها كلها واسعه، يعني هذه تكفي شخصين بالراحه، وبرضه اللي فوق بيكفي شخصين بالراحه. بديكم ميزه من الميزات اللي موجوده هنا، في اضاءه لك لحالك، يعني ما يحتاج تزعج اللي فوقك، تقفلها بكيفك او تشغلها. وبرضه اذا كنت تبغى تقرا ايش بي انا كذا مسوي فن شغل فن. طبعا خلونا ان شاء الله اليوم حسوي لكم طبخه خفيفه لطيفه هنا في البار اللطيف هذا. وزي ما انتم شايفين مجهزين كل حاجه، قدور موجوده، صحون موجوده، ما ادري ايش موجوده، انا موجود، كل شيء موجود يا حبيبي. طيب الحمام، انا ماني عارف صراحه كيف دوره مياه حتكون جوه كرفان. اكيد انه شيء بسيط اتوقع. واو واو والله مساحه، شوفوا الدش، والله مساحه رهيبه مره. والله شكرا، منظم هذا المكان صراحه، منظم جدا. حتى المناشف حاطينها لكم، وفي استشوار هنا كانه فندقي. وهذا ولد منه. تعالوا نشوف. طبعا من الحاجات الحلوه اللي حاطينها هنا اللي هو سيلفون لوكس بوكس، اللي هو اللي تحط جوالك هنا وتقفل عليه عشان تعيش جو رهيب مع الطبيعه. شوفوا كيف من برا تطلع من هنا، تخيل قدامك هذا المنظر الحلو، شايفين؟ واو، اليوم حيكون يوم ممتع، والله. مهدي، هلا يا حبيبي. وين رايحين الحين؟ دلوقتي رايحين ناكل اشهر اكله في جنوب السعوديه او في الطايف. في الطايف، ايوه، السليق الطائفي. السليق الطائفي. يلا بينا. يا اخي تحسوا انكم في اجواء جدا تاريخيه، نفس البسطات والاضاءات والاشياء الحلوه هذه كلها موجوده هنا في سوق البلد اللي في الطايف. وهنا في جلسات مره حلوه. طبعا في كافي هنا اللي هو هذا، يقولوا انه اقدم كافي في البلد او حاجه زي كذا. الحين نستكشف نشوف ايش هو بالضبط. الحين بدخل هذا الكافي، اسمه كافي امان وزمان او مقهى امان وزمان. يقول لك هذا عمر المكان تقريبا 200 سنه، اصلا كان بيت وحولوه الكافي، قريب حولوه الكافي. ما شاء الله المكان يحكي عن نفسه. أيوه. يتكلم عن نفسه المكان. والله يعطيك العافيه يا ابو مشعل. هو حق ابو مشعل ولا حق مين؟ ابو مشعل. حقك ابو مشعل؟ لا مو ابو مشعل، بس نبغاه يعطينا. نبغى كلمه ابو مشعل، ممكن كلمه؟ والله الموقع ممتاز يا سلام صراحه، التراث القديم. يا سلام، وهذا والله شيء ما يسر البال. نور سعيد، الله يسعدكم ان شاء الله. الله يخليك ان شاء الله، الله يخليك. هذا شكله زي النساء زمان، كان كذا يلبسون هنا في الطايف. خلونا نشوف ايش في فوق، ما ادري ايش في فوق، لكن خلونا نستنبك. شوف ايش في. حلو انه يخليك تعيش ايام زمان، كل شيء تراثي وقديم. والله طلع في جلسات خارجيه برا. جميل مره المكان جميل، شايفين؟ خلاص كذا شفنا، اخذنا جوله، الحين نروح مكان ثاني. شوفوا الحركات اللي بيسويها، يا ولد. فطير شاي. هذا فطير ايش، جبنه ولا ساده؟ فطور في ساده كله. كله. وهذا شاي ايش؟
بعدين شاي كرك. شاي كرك؟ سادة. يا عيني يا عيني، حركات والله اجواء ما شاء الله. شكرا يا مرحبا، كيف حالك؟ مرحبا. ايش تقول لي، ايش عندكم؟ عندنا فول الشاوي من عام 1369 هجرية. من عام كم؟ 1369. من عام 1369، يعني كم سنة تقريبا؟ حوالي 77 سنة. 77 سنة؟ ايه. اشوف ما شاء الله طب ايوه روح وجهنا، روح تفضل تفضل. هلا مرحبا. هلا والله. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. تسلم يعطيك العافية، فرصة سعيدة. شكرا لك. الله يكرمكم، شكرا لك. انت المشهور صح؟ ايه. تابعني؟ ابو عليك يا حبيبي عايشة. ابو عليك انت تطلع بالتيك توك. ايوه طيب ايش اسمك؟ شهاب. والله والنعم يا شهاب والنعم. انت الله بالتيك توك افضل مشهور. يا حبيبي الله يكرمك. انا اتابعك. انت حتطلع معي في اليوتيوب ترى. عادي يا رجال اطلع حتى في كل مكان. كل مكان. يا حبيبي الله يوفقك. صراحة أنا كان ودي مرة إني أجرب الفول، واضح إنه مرة شهي، بس حرام إني آكل لقمة وأرمي الباقي. فلما أكون جيعان إن شاء الله وتجي فرصة ثانية حجرب. كيف حالك؟ والله. من عيال الطايف أنت؟ والله والنعم. الله يسلمك. دلنا على أماكن حلوة مرة في الطايف. طيب إي. عندك تيرا مول. تيرامول عرفته. طيب الهداء. حلو. الهدى طلعت. عندك كيف الردة؟ تمدحوها؟ ودف والله على مستوى ذاك مهرجان الوقت. فيها مهرجان؟ متى يفتح؟ له يمكن يومين او 3 ايام. يفتح صباح الظهر عصر عندك وادي المغرب. غزال في الشفق. أوكي وعندك دباك في الحويج. حلو. أنت عندك مكالمة مهمة شكلك ها؟ عندك أيوه. الشهوة. شوف خليكم على المكالمة. شكرا الله يخليك. الحين خرجنا من سوق البلد اللي في الطايف، والحين وين رايحين يا مهدي؟ رايحين نجرب السليق الطائفي، وهي اشهر اكله موجوده هنا تقريبا يعني. حلو يلا ايه. يلا بينا. وصلنا الحين مطعم الزغاليل، هذا اسمه. هو مطعم يبيع سليق ويبيع زغاليل. هذا السليق؟ هو السليق حقكم مو نفس حقنا يجي كذا. لا هذا سليق يسموه عربي. سليق عربي. يا عيني ايش قلت لي؟ جغمة الحياة. والله جغمة الحياة. كيف بالله؟ جغمة الحياة مع القهوة تزبط. الحين ما تزبط. بس انت تسويها مع القهوة؟ ايوه مع القهوة دائما تعود. بالله كيف؟ والله كل ما اشرب قهوة جغمة الحياة. حبيبي الله يسعدك، جبناك حبيبي. الله يخليك. احسن واحد رب البيت. الله يكرمك. اللحمه كلها هنا وين؟ في الصدر. بس شكرا صراحة على السليق السليق يا الطايفي، باشا. فنان. مع الزغاليل أول مرة الزغاليل هي الحمام، أول مرة انت أجربها. عمرك ما هتاكل حاجه معايا انا بدي إلا حلوة. الخلاصه. حبيب اسمع، ايش رايك نسوي طبخة آخر الليل؟ نطبخ طعمية بالكبسه. ايش نطبخ اليوم؟ ايش ندري، ناخذ دجاج 1000 جرام ولا 900 جرام؟ ايش بيكفي شخصين؟ احلى كبسة بالطعمية. كبسه شايفها؟ اندومي دي. يا ابويا ترى تعبنا عليها. والله كيس اندومي مع شويه ميه وكفى الله شر المؤمنين والكفار. بالخضار ترى. هو كيس اندومي، ما والله. تحورش على المتابعين. قول انت بتعرفش تطبخ عادي، مش عيب. ترى الوصفة جدا صعبة، انا اتمنى اني اقول لكم هي، لكن انتم حاولوا تطلعوها. شوفوا حقرب لكم هي. حبيبي اندومي يعني انت تعرف يعني ايه اندومي؟ انت عارف يعني ايه اندومي؟ ايش يعني اندومي؟ اندومي كيس مع شويه ميه بس. احنا لا انا بعرف اطبخ ولا بعرف. هذا حيقتل المتعة، والله يقتل المتعة. الحين بنروح ندوق الطبخ حقنا. مهدي هلا يا حبي. انت ما استنتني يا مهدي. والله صعب انا. بالعافية عادي، ما حد يقدر يقاوم طبخي. كيف؟ حلو نعم. حلو. كيف عندك؟ نعم. احلى اندومي في الكوكب. الراجل ده اسمه اصلا الوليد ايهاب اندومي. المهندس الوليد ايهاب اندومي. وتقول لي مش هاكل غير حته صغننه. هتكمله. خلصت انت. هيترمي. يلا باي. كذا خلاص انتهى يومنا اليوم، رجعنا الكرفان، حننام، لكن بكره حيكون عندنا فعاليات رهيبه وحتعجبكم في الطايف، ومن بعد الطايف حنروح الباحه. تعالوا معنا على الكرفان. يا صباح الخير، حان وقت النسكافيه. جغمة الحياة. وصلنا الحين حديقة الورود، هذه حديقة خاصة. جايين نقطف ورد ونعيشكم التجربة.
ان شاء الله حتنبسطوا. يا اهلا، كيف يا حالك؟ مرحبا، حياك الله. مين معاي؟ خالد بن سلمان، مالك مزرعة بن سلمان ولد الطائفي. والله والنعم، والله يا والنعم. اليوم بتعلمنا وبتدينا تجربه كيف طريقه كتف الورد ومراحل تصنيعه، ما صح؟ عندك مشكلة، أبشر. يا سلام، كيف الطريقه الله ما يعافيك؟ تقطف ولا والله انا ودي اقطف صراحه، بس اول شيء بتعلم منك بعدين بجرب القطف. يلا. تفضل. القط زي كذا، زي ما واضح، شوف كيف. انا ملاحظ انك ما بتقطف بالغصن نفسه، صح؟ نعم صحيح. من فوق بس. نفس الحبة تمسكها تشوف زي كذا. يا سلام. او ايش السبب؟ ليش يعني ما اساس ما تكسر الموجوع، يعني شديته او انكسر معك حتخرب جميع المحيط. اوه معلومه مره مهمه. ايوه. شوف تمسكك على جنب. اوكي، امسك كذا، اكفش على جنب. اكفش اكفش. انا خرفتها. زي كذا شوف هذه تمسكها زي كذا بدأت تسحبها زي كذا. واضح اني قاعد اخرب. مرحبا، هذا محمد ولدي. محمد خالد. والله والنعم، والله والنعم. حتى انت بتعلمني اليوم، صح؟ اكيد حبيبي الله يخليك. انت دائما هنا ما شاء الله؟ ايوه كل يوم ها؟ ايوه. ما شاء الله، ما بيقصروا معاكم ان شاء الله. شوفوا المدخل كيف رهيب. الحديقة هذه ما شاء الله تبارك الله كل زاوية فيها ممتعة وحلوة للتصوير، ما ادري باينة. ما شاء الله تبارك الله اصحاب المزرعة صراحة ذوق، اخلاقهم عالية مرة. وهذه للأمانة من الأشياء اللي تخليك تستمتع وأنت تصور، وتصور بنفس حلوة يعني، صح ولا لا يا مهدي؟ طبعا لما يكون صاحب المكان أخلاقه حلوة ومحترم. راجل محترم جدا جدا. أي. وبيساعدك وبيعرفك، يعني ما يسيبك كذا، لا بيقول لك سوي كذا وهذا كذا وهذا لازم كذا. لا ذوق بصراحه، ذوق. أيوه. ذوق الحمد ويستاهل لله. التجربه الصراحه. صح. الحين احنا داخلين مصنع الورد. اذا ده حقيقي بيشرب عادي؟ نشرف. هي كانها عطر بس ما فيها كحول، يعني ما عطر يعني. لازم نتاكد انها مقفله ومحكمه، ما يطلع اي نفس، لانه لو طلع نفس بسيط حيشرب كل الورد اللي عندي. ارمي. اوه عندنا زي ورد طبيعي البيور اللي هو الدرجة الأولى. هذه الدرجه الاولى. إيه نعم. طب هذه كم يعني تقريبا؟ هذه 45,000. 45,000؟ 45,000. معقول؟ نعم. ما شاء الله. دلي كم ورده فيها؟ هذا تقريبا لحد 500,000 حبة ورد. 500,000 حبه نعم. ورد. وكم قاعد عشان يستخلص هذا 8 ساعات يعني. 8 أطلب ساعات، 8 ساعات يوميا لحد ما يعطي لي بالملي يعني. يعني انت بتاخذ اكثر من يوم عشان توصل لهذه المرحله، مو على طول. التجميع. أيوه. التجميع حيكون هذا تقريبا حق اسبوع، تقريبا حق 5 ايام 6 حسب ما شاء حسب الحصيله اللي موجوده عندنا. الله هذا خاص بالبشره. شوف كيف. والله انت عاش. الله يكرمك. طب طيبك وعاش حبيبي. الله يسعدك. والله مصر يعزمنا، مصر يعزمنا. الله يكرمه، والله طيب واخلاقه طيبه. طلع مو بس مصنع ورد، لا مصنع ورد وقط وكافي وفي فطور وغدا وعشاء، يعني تدخل هنا ان شاء الله ما تطلع انت الا وانت مبسوط، لا عقلك وبطنك. هذا عسل وسمن مع الخبزه. ايش رايك بس بصراحه؟ لذيذة. الحين جايين نجرب التلفريك، بس شايفين الزحمة كيف؟ طبعا في حافلات حجاج فمرة زحمة، لازم نجربها. انا ما قد جربت التلفريك، لازم اجربه. والحين اخذنا التذكرة الواحدة ب100 ريال. ما شاء الله تبارك الله. معايا الشاب مين؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن. انت مسؤول ايش؟ انا مترجم. مترجم. مترجم ليش؟ اي لهجة، اي لغة؟ اندونيسي. اندونيسيا؟ كذا يعني رحب بالاندونيسي، كانك ترحب بالحجاج. اهلا وسهلا، apa kabar semuanya, semoga sehat insyaallah. والله صح. طبعا علمنا حياه حبحب. الحين بقول له يعني بقول له نورت او مرحبا بك بالسعوديه، ايش اقول له؟ Selamat datang. سلامة دتانج. Selamat سلامة دتانج. datang. سلامة دتانج. شوف النزلة واو والله نزلة خطيرة. يوه حس انك حتطيح. والله المنظر رهيب. شوف الشارع كيف. واو. الحلو فيها انك تشوف كل شيء من فوق. المدينة المائية هذه معروفة عند حقين جدة والطائف وبكة، كان في العيد تلاقي هذه كلها فل، كلها شباب. اسمها ملاهي الكر او الحديقة المائية الكر، ما ادري اسمها الكر. الحين احنا نزلنا من التلفريك نستكشف المدينة المائية. طبعا يمديك تاخذ جولة، وبرضه يمديك تقص تذكرة حقت روح او رجعة بالتلفريك بالاضافة الى المدينة المائية. نفسي ارحبهم بس نسيت الكلمة اللي علمني هي. مرة الاجواء حلوة في المكان هنا، تلاقي كذا كلهم الحجاج موجودين، بيشتروا ايس كريمات، حاجات، بيشربوا شاهي، بياخذوا من البوفيه. برضه هنا في بيقدروا يشتروا عبايات او عطور، يعني بيشتروا اشياء تذكاريه للمكان. الحين احنا في منتزه الردف، في ملتقى العالمي للنباتات.
للورد والنباتات. طبعا الحلو في المكان انهم مسوين اقسام. هذا القسم الاول حق هيئه التراث، تعالوا نشوف ايش في جوا. اهلا وسهلا حياكم الله، تفضلوا على هيئه التراث بمحافظه الطايف. الله اهلا وسهلا، يعطيك تفضل حياكم الله. اول شيء حناخذ التذكره. هاي دخول فعاليه حقت هيئه التراث. يا سلام، الله يعطيك العافيه، شكرا لك. هذا قسم الحرفيين. طبعا كل قسم هنا فيها حرفه معينه، بيتكلموا عن كل شيء يخص السعوديه، من قهوه السعوديه للصقاره للقط العسيري. كل المعلومات اللي انت تحتاج تعرفها عن التراث السعودي بتلاقوها هنا. شوفوا زي الآلة السمسمية هذه معروفة عند اتوقع اهل تبوك او اهل الشمال. حياكم يا مرحبا. عندنا كل شيء تبغاه. كل شيء ابغاه؟ انا جاي من المصنع ترى، عارف كل شيء الحين. عليك تعال حتى تعال عند مصنعنا. طب عندكم مصنع انتم؟ ايوه. ايش اسمه؟ مقطوع في الشوارع. ارميني. اي حد. شايفين الورد هذه اللي وراي؟ هذه كلها طبيعية. شوف رهيبة رهيبة. شوفوا كمية الورد كأنها سجادة ما شاء الله، رسمينها رسم. صراحة أنا محظوظ إني لحقت هذا الموسم. الحين إحنا في المعرض الزراعي، حاطين ورود وشوية حيوانات هنا. شوفوا البغبغان والعصافير. شوفوا الفنان هذا، تفضل تقدر ترقص الحين. ايوه ايوه يلا يلا ايوه عش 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 عش. ما شاء الله تبارك الله. ها على طول منسجم. ما شاء الله تبارك الله. ابغى اوريكم كيف شكل الورود من فوق. جاهزين تشوفوا الرسمه؟ مو لازم تورينا وجهك كل شيء. تفضل تفضلوا اتفرجوا استمتعوا. حاطين قال لك للسياره ذيك مسار، وهنا مكتوب شيء بس ما انا عارف ايش هو. اللي يعرف ايش مكتوب بالله يقول لي. خلاص انت